احنا عندنا كذا في الحته دي تمام. الاعصاب اللي مغذيه الريست هنا تقدر تقول عليها اتمطت خالص او فاهم حصل فيها زي تهدلت كده اوكي. التمزقات اللي حصلت في العصب دي خلى الغذاء اللي وصل للمنطقه دي مش كويس. الورم اللي عندك مقارنه بالجلد الثانيه هتلاقي دي ورم جامد شكلها اصلا غريب. دي كويس افرد دي كويس داخلت صح؟ داخلت. كل ده نتيجة الأعصاب زي ما قلنا اللي اتضرت اللي بتغذي المنطقة بتاعت الايه؟ بتاعت الكف الأعصاب اللي هي العضلات دي ماشي؟ لف ايدك كده اعمل ايه؟ لف دي حط الاتنين زي ما انت ايوه هات اخرك ده اخرك؟ اه سيب. طيب ممكن تلف مرتين تاني؟ سيب. طيب اخر مره استنى رجع لف اه استنى لف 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 سيب اطلع ايدك دي بره تمام استنى. طيب لو قلت لك حاول تعمل كده وحدها يعني بس والتانية طلعها بره اضغط الاثنين كل واحدة تنزل مكانها ده كده اخرك؟ اه طيب لو قلت لك اعمل كده؟ لا ما فيش خالص ها اطلع اسحب اسحب كمان سنة كمان سنة شكرا الكلام ده هنشتغل عليه الفترة الجاية ربنا يسهل ده التاني اعمل كده حلو دي اخرها فين بقى؟ لا مفيش اخر دي اقفل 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 سيب اطلع اطلع باي صباع ها زيرو ماشي زي ما قلت لك ده اللي هنشتغل عليه الفترة الجاية.